يهواه منين نلعب اللوطو هذا الزهر ما عنديش خلاص، ديما نلعب نخسر ونزيد نلعب ما نحبش. أو لازم لي حل انا. ايه نجرب حظ تاع بابا، طلع بالك تصلح معاه. وين الحاج ما عرف يجي يضرب. بابا. ها وليدي واش الورقة هذيك تاع l'électricité والله؟ لا لا لا، هذه تاع l'électricité. وشنو électricité spéciale بابا؟ شي spéciale هذا؟ هذه نتاع l'énergie solaire هذه. مو جديد يقولوا لها. اي مش كيما هذه يا بابا. مو جديد يقولوا لها ال haute voltage. هذه هي. وشنو هذه؟ واحد ال voltage فيها. الله يبارك. اوه الله يبارك. هذه يا بابا الا ضوات علينا رانا نخرجوا من الميزيريا خلاص. يا سيدي والله كيما نقول لك. الله يبارك يا سيدي. بابا حناني. شوف بابا غنسقسيك تربي الثورة الجزائرية وقتها كانت؟ تدخل بيا ما تعرفش الثورة تاع بلادك؟ إيه لا نعرفها، نسيت برك يا ربي ما عرف. يا ودي قرا التاريخ، قرا التاريخ في 54. 54 وقتها خرجت. ولا خرجت؟ ما خرجتش. وين خرجت؟ بابا اخي قلت لكم ياسر خطره ما نهضرش في ال politique. هاك تنوض لي في المواجهة انت ثاني. خلاص انسى. قول لي تشفى العام الجراد؟ يا لطيف واش ديك العام الجراد انت؟ ما عرفت كيفاه جا في بالي هكا. واش من عام هذاك كان؟ في 45. 45 مليح مليح هذاك العام. إيه. زيدني يا بابا وحده برك ونحبس عليك. روح. ايه انتم ال retraités وقتها تسلكوا؟ هنا دخلت في الزرع. واش حاب تسلك في بلاصتي ولا؟ لا حاشا ولله بابا كيف نسلك في بلاصتك؟ من وكيف؟ ربي يطول في عمرك هكا هنا تسلك وحدك. قول لي برك حبيت نعرف la date نتاع السلاك برك هذا ما كان. 24. ايوا 24 في الشهر. d'accord يا ربي جيبها في الصواب ان شاء الله، يا ربي ان شاء الله. اي الحاج وين؟ انا ماشي، خليك على خير، نروح نسجل هذه الفاتورة هذه ونعاود نوليك. روح بابا هنياك تعرفه. ساعة اللي شوف الساعة. ومازال الحال. لا لا محرز راح يبدا. محرز؟ ايه d'accord. ها يا خويا هو مازال ما بداش الماتش. معليش حط برك حط هاك بس ما ترقدش يا بابا. ما نرقدش ما نرقدش. ونتفرج. شوف اني نبدل قشي برك نروح نقضي صالحه ونعاود نولي. ربي يسهل. ما ترقدش يا بابا. ربي يسهل ربي يسهل. هاي يبقى على خير. ساحبني ساحبني. شيدي راح يسلك l'électricité وتفرج علينا. هادي انا ما عجبتنيش هادي. ربي يجيب الخير. يا ربي جيبها في الصواب يا ربي. يا ربي الارقام اللي درناهم انا وبابا يخرجوا صحاح. 5 4 4 5 2 4. ربي يجيبها في الصواب يا ربي. وعليه نذكر حضراتكم أن الرقم الفائز هو 5 4. يا ربي 5. الله أكبر. 2 بابا 2 4 4. بابا. وحصة الفائز لسحب هذا اليوم هي مليار سنتيم. جيت صحيت. واش راك؟ لاباس لاباس لاباس، الحمد لله. معليش اسمع، اروح درك تجي. نحبك هنا قدامي قبل ما نحط التليفون. يلا. هايلة هايلة هايلة. تكسل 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 تكسل. اي نتكسل. ها بصح دكتور انا مانيش مريض. على بالي ماكش مريض، على بالي ماكش مريض. كي تشرب الماء ايه تحس الماء مشمخ. ايه هي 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 هي. يا دكتور انا مانيش مريض، انا جبتك على حاجة اخرى خلاص. وش هي؟ بابا. خلي بابا ولي منا، ولي تكون قعد منك نفهمك. هاني قعدت فهمني. هذه ورقة تاع ال loto وانا لعبت. ولعبت باسم بابا. و il se trouve que بابا ولا ملياردير. شو؟ ربح مليار. مليار؟ انا عمي مليار، ربح مليار. وبابا مسكين عنده القلب يداوي عليه عنده سنين. هو بعد ما يحبش يستعرف بيه يستعرف كاين. وكون نقولوا باباك وليت ملياردير والقلب نتاعو يتفلق. وانا بابا عزيز عليا نشتيه نحبه بزاف. فجبتك انت ك psychologue خدمتك تقولها له بطريقتك، بطريقة الطبيب، باش ما ينضرش بابا ويتقبل فكرة انه ولا ملياردير، ونروحوا انا وياه نجبدوهم ونتمتعوا بهم على وجه الدنيا. هذه هي خدمتك وحقك مضمون. هذا ما كان، هذا ما كان، هذا ما كان. متهني، هذه اسهل حاجة عندي انا. ايوه عيط له. ابابا ابابا اروح، تفضل اقعد يا بابا، او راح يهضر معك زوج كلمات يفهمك حوايج ملاح. تهلا. اهلا الحاج، راك بخير؟ واش من خير؟ الماء نشوف من البير وانا نقتلني تشومير. وينو الخير؟ تشومير؟ قلت لك تشومير. الحاج مثلا زعما يجي واحد هكذا مثلا، ماش نهدرو الصح، يجي واحد ويقول لك مثال راك ربحت مليار، واش دير؟ راني نقول لك مثلا الحاجة زعما زعما برك مش صح، مش صح. غني هذه وتلقى راسك زعما نقول لك انت مريضه. ليه؟ شوف فيك مريض. انا اللي مريض سيدي. معليش اللي عطاوني مليار نعطيك نصه باش تداوي. نقول لك نعطيه لك بكل. الحاج لا عطوني مليار اديه بكل. او هذا مليار غشاكي. اسمع يا ابني، ارضى بقسمك وقوت يومك تعيش سلطان، عند بابك بلا شقة يوصلك المكتوب، الطمع يفسد الطبع ويفتح للوسواس بيبان، القمار خصار ويعبي الجبال من الذنوب.